نابتي قتيلو زلو معبال انتنسقركم عزازة أرمع عسران كلتان زخونة كولونيل قبر سلاسي بلاي كلتا كور محيزو مغلاتو تباهيلهم توب معبالات سراويت زلعلو وحدتو محايا انتقما تقمن كحاتو عبلعلي مريحنة قزاو محدار سعنتو كفترو عدل مفتاريو يزربالو لهم كوناريل قبر سلاسي ودو بسنكة هيوة زودو حافتو زفتو مغتلت نعد ملكع مفرادون كالي أب كبابلاج هيوة كالي قوالن ستيتي هيوة حلف بمقوارو داق مايكسي أب بيت فردي ملالس كمزلو يفلات زازازي نعد ملكع نخسر توسنا ودون خفتح أكال تعامسن تقومون كوينو مريحونا تحابيرون تباهيلو دما يخصص اللهم توب معبالات أرمع عسران كلتان كور حادن سلستن بوغنم أب كتما مقالي ناي محيان تزامر حتوتاتنا ملكيتوم تقاومو سلفخ كايدو علم اللهم عبالات ناي تأرمز دخونو تقرلتي لو مسلسة تكم تخلتشن عصر شمونتنا عام سمرتها بكتما مقالي كابتي رفاد جميرو ممحاش محيان تزامر حتوتاتن خملس اللهم بسلفخ حتو علم تقرلاي كباريو مسلو يتحلو حتو يملس تقراي كاب أجندات قوال منقد دوتيا بوحود محيا أمون دجنا كتكفل نابزق إلى قمنا كتسقاقري قبا أخبلو دما يحاتو اللهم ملعلي تسلفي أبزو صومون لنبرات فولي حيلنا بلات مكرخال هاقر نستقبر مستخال محيان دقومان تسعيبيو نحنا خذب الحتو حجومنا بيت عفت منقست تقراي أمريحم سمعا كمسانو دما تقريت اللهم عبتنا إلو معلت تقاوم عزاز الدبو بقنبار جنرال يوحنس ولد جورجس جون مديد كموهن كاب مرحة هايمونت سخونو أبات حنبرهن بتتقاومو سلفي كاب استرايو أكلات يوم نبرات فولي حيل نبرات تقرلتو إدما مكرخال سراوي تيتيبيان نبر ببي معارقوم دموز تمحيشو لميو ببي معارقوم دقوما وانتو هايب وميو بتو سخطن خلو تقرلي 4 شحزن برم حيانتهم نبرات فولي حيل نبرات تقرلتن كم معارقوم حلافنتهم من كابز تحت ترى تقرلي حموش شحن شمونتا ميتن جميرو كساب 10 شحزبت سحم محياش محايا تغير له مالو ابسوم من زبلت حبريتام نتي كاب اواجو كتت دحرتكم تخلتشن 13 عامه مرت استقادله سراويت ولا حنت وسخ محايا خنت قما يتغبرلون كابز تبغيسو دما ابلات ارمي اسران كلتن كور حدن سلستن توم اب وان كتت اننزل تقرلو حتوታት وسخ محايا منبر بوت حاوسو كل زغبات قمي كبرنا زبل حتو حيزوم ناب دجن بيرو بريزيدنت جنرال تادش وردا اتيم ملسي اندحر زهبنا زيله منقد خنعاصيلوم ناب مقله زوتو 4 انف زلو مسمر عاصيم كمزو عليو تغليص زلوم بتوسخي كاب 17 قبلي كساب اريد نمقله متون مسمر كحان كمزت عصويو زينا كساب سواددلو ساعات تحبريتا تملكيتو زلوم تغرالاي تግራይ بزخون يخون من لعالن بوليتيكاو دفيتن حلوا كبر عدون وحسنان حزبون مقدال واغا كوابو كمزغبا ادما يزغل زلوم ابسا بخفا صلات تግራይን عقمي عامته بزيبل مريحنتن مخنيات تفطرت صلمات كليتوشن 10 سلسن زي ترسع طواف كوينو تغادله ود تግራይ دحر بريتوريا متناوي سلام كوان ترخبه زلاقي عرفت جن كركبي كالن زلوم زوفرلو علامه بزتماله منقدي بزي فصامو حدا فلفل غوها خوينو كمسب كلوز غبا مسرتاو اتاوت مالتو غن مغبي كدانن مسللن حكمنان بغبو متن زي مركابو دما خاله محبر قطباو بدل كوينو وقصيلو كمزلو دما ينغرالو از خمزيلن تولو بوليتيكاون تادرون مرحت تግራይ نتترا تغلالاي بزي ملكت مخنيات ناتصالو كخفافلون كمناطلون بمغوار هيوتو كحسم مخنيات تخونو نعزب بفلاين ناي بعلم بوليتيكاو دليت خبلو كتاخصو وزفتونو زلو مرحتي عقمن بهراو قمنان كمهمني قبرهم هلاو من بزحات زحزن قاطا مخينو لهم ازي وحاسس بتግራይ زخونه سراويت اب زخونه عينت بوليتيكا وحازو سددو زيل جغنا تغلالاي ازوم صقمات زيوم نملاي دمصو بزتفرالي اغباباتن كولاي بسلاماو سلف ناغلص كوان تمص زاغيد گنزلاق فتح يترقبن ግብጺ በመንጽረቱ ኢትዮጵያ ብሮባ አባይ ዛህነጽቶ ግድብ ዳሰ ሀገራው ረብሓ አነ ናይ ማይ ድሕንነታን ምሕላው አድላይ ዘበለስ ጉም ተختወስድ ምዃና ፕሬዝዳንት ታገር አብዱል ፈታህ አልሲሲ ተዛሪቡሎም እቲ ፕሬዝዳንት ኢትዮጵያ ግድብ ዳሰ መምሕዳር ተختሎ ዘላ ሓላፍነት ዝጎደሎ አካይዳ ሀገሩ አዳዋ አጣሚራ አይትሪዮን ክብሊት ሓኒ ይዘሎም አብ ካይሮ አብ ዝተኻይደ ሻምናይ ሰሙን ማይ ንዕድማት በቪዲዮ ብዝሕልፎ መልእኽቲ ግብጽ ብዲፕሎማሲያውን ዓለም ለኻውን ትካላት ዝያዳ ድማ አብ ሕብራት ሀገራት እምነት ምሕዳራ ከም ድኽመት ክውሰድ የብሉን ኢሎም أتجدب كابرو عباي ترخبو متن ماي كنك مخنيات كخوني بمبال كتقاومو صنحت كوينات بريزيدنت بسن بتاب زسمع زرباغن ابو زحلفو سومنات اب السودان زتخصته حجه تجدب مخنيات يخبل وقيسوم اثيوبيا تجدب غبو بزيكون اغباب تمحدرو بمهلاو بمخنيات زي تمتنه فسات ماي اب زحلفو معلتات اب على خلتين هاغرات تحت واي تفاسس غدات بصحي كبل تزاريبلهم بريزيدنت تجدب دحري ممراقو دحر حيدت معلتات زغاطم نجر اب زوريا مسرح حنصه تجدب قيادي حغاو سممع
ንኽብጻሕ ነቕርቦ ዝነበርና ሕቶ ልክዕ ምዃኑ ዘርኢ እውን ኢሎም አልሲሲ ኢትዮጵያ ንሃገራት ተሓስዋይ ተፋሰስ አቀዲማ ከፍለጠት ወይ ድማ ከየተሓበረት ስሩዕነት ዘይብሉ ማይ ትፍኑ አላ ክብል ይዝኸስስ ሚኒስትር ማይን ጸዓትን ኢትዮጵያ በወገኑ ግብጺ ግድብ ዳሰ ብግቡእ ብዘይ ምሕዳሩ ዝተፈነወ ማይ ኣብ ሱዳን ውሕጅ ከም ዘስዓበን በመግላጽ ቅድሚ ሕጂ ዘውጻአቶ መግለጺ ሓሶትን ተንኮልን ዝተመልአ በመባል ከም ዝነጸጎ ይዝከር አልሲሲ ሃገሩ ዝወሰደቶ ዲፕሎማሲያዊ ስጉምታት መግለጽ ጥንካረ ብስለትን ብዝርብ ናይ ምእማን ከምውን ድሌት ሃገራት ተፋሰስ ናይ ላብ ሓደጋ ከይወድቕን ምሕላው ዝተገበረን ምዃኑ ይዛረብ ፕሬዚደንት ግብጺ ኣብ ዋን ደርቅን ውሕጅን መጠን ካብቲ ግድብ ዝፍነው ማይ ንምቁጻር ንኽልቴን ሃገራት ታሕተዋይ ተፋሰስ ዘካተተ ቀያዲ ስምምዕ ክግበር ይጸውዕ ዘሎ እዚ ድማ ኣብ መንጎ ድሌት ልምዓት ሃገራት ላዕለዋይ ተፋሰስን ታሕተዋይ ተፋሰስ ሃገራት ካብ ጉዳት ንምክልኻልን ዝህሉ ሚዛን ንምሕላው ዝኽእል ብሕታዊ ኣማራጺ ኢሉ እቲ ፕሬዚደንት ግብጺ ኣብ ሩባ ኣባይ ዝኾነ ይኹን ብሓደ ወገን ዝውሰድ ስጉምቲ ኣህጉራዊ ኣገባባትን ስምምዓትን ዘዳኽም ንረብሓታት ታሕተዎት ሃገራት ኣብ ሓደጋ ዘእቱ ንመትከላት ፍትሕን ምርግጋእን ዘዳኽምን ብምዃኑ ከም ዘይትቕበል ገሊጹሎም ልምዓት ጉዳይ ሓንቲ ሃገር ጥራይ ኣይኮነን ብሓበራዊ ልምዓትን ሓላፍነትን ምትሕብባርን ህዝብታት ሩባ ኣባይ ጥራይ ክሕሎ ዝኽእል መሰል እምበር በይናዊ ስጉምቲ ኣይኮነን ድማ ይበል ንሱ እቲ ን14 ዓመታት ዝቐጸለ ዘተ ህንጸት ግድብ ዳሰ ጠቒሱ ንኹሉ ረብሓታት ኣብ ግምት ዘእተወ ቀያዲ ስምምዕን ኣብ መንጎ መሰላትን ግዴታታትን ሚዛን ክህሉ ዝገብር ፍትሓውን ጥንቁቕን ዲፕሎማስያዊ መንገዲ ከም ዝነበረ ይገሊጹ ዘሎ እቲ ፕሬዚደንት ኣብ ዘስማዕ መደረ ካይሮ ንዕላማታት ልምዓት ኢትዮጵያ ዝማልዋ ሓያሎ ጽቡቓት ቴክኒካዊ መራጽታት ረብሓ ክልቴን ሃገራት ታሕተዋይ ተፋሰስ ዝሕሉ እማመን ኣቕሪባ ምንባር ኣመልኪቶም ይኹን እምበር በዞም ኣመራጽታት ፖለቲካዊ ድሌት ብዘይ ምንባሩ ብጸቢብ ፖለቲካዊ ተሓሳስባ ዝድረኽ ፍሉይ ኩንነት ንምጽዓን ብዝነበረ ሓቐነ ጥራይ ክግለጽ ዝኽእል ድርቅና ተነጺጎም ድማ ይበል ግብጺ ካብተን ሕፅረት ማይ ዘለዎን ሃገራት ዓለም ምዃና ዝገለጸ ፕሬዚደንት አልሲሲ ካብ 100 ሚልዮን ህዝባ 98 ሚእታዊ ዘድልዮ ማይ ካብ ሩባ ኣባይ ከም ዝረክብ ብምግላጽ ጉዳይ ህልውና ድማ ይበል ግብጽን ሱዳንን ብዛዕባ ምሕደራን ምምላእን ዓብዪ ግድብ ዳሰን ዓመታት ምስ ኢትዮጵያ ስሉሳዊ ዝርባት ከካይዳ እኳ እንተጸንሓ ኣብ ቅቡል ስምምዕ ከይበጽሓ ግን ህንጸት እቲ ግድብ ተዛዚሞም ግብጺ ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ኢትዮጵያ ብጉዳይ እቲ ግድብ ኣብ ሕብረት ኣፍሪቃ ሕብራት ሃገራትን ሊጋ ዓረብን ጥርዓናት ብምቕራብ ጸቕጥ ክትገብር ፈቲና ኣብ ዓለም እቲ ዝነውሐ ሩባ ኣባይ ልዕሊ 85 ሚእታዊት ማይ ካብ ኢትዮጵያ ዝቕበል ኮይኑ ዝበዝሕ ማይ ናይቲ ሩባ ትጥቀም ግብጺ እቲ ኣብ ኢትዮጵያ ዝተሃንጸ ግድብ ነቲ ክትጥቀመሉ ጽንሕት ማይ ከየስእና ስጋኣት ኣለዋ